السلام عليكم. بسم الله، توكلنا على الله. ها هي سلو ديال امكم حاده. نبداو. هذه هي الشريحه بالثومه، هذا الدقيق ديال الشعير، هذا القرقاع، النبق، اللوز، عشق قرنفل، عشق الزعتر، زريعه الكتان، الشوجه، منهم كاس على حسب المقادير، حيت هادشي غير رابعه على حسب الاقوام اللي عندك. الشريحه يعني كيلو، هادشي كلهم غير رابعه. والزيت والعسل. السلام عليكم بنياتي العزيزات الغاليات عليا، المشاهدين ديالي. ها هي تلقاوتي تنقدم لكم حاده. هما هادو الفواكه الجافه اللي وجدنا، وهذا الدقيق ديال الزرع مهم بزاف تا هو يكون معاهم. وهذه هي الشريحه والثومه اللي كنت قلت لكم تنوجدها ونوري لكم. راه نسيت ما قلت لكم، سنفوروها ونطحنوها كوفيتيرها. ها انتم المشاهدين، ها وتنوعدكم الا كنتو دوقمتو هاد الدقاوت هادي ديال امكم حاده، تنوعدكم عمركم ما تزوروا الطبيب، ولكن تنوعدكم تفطروا بهم مده بعد شهرين غتعطيكم المفعول. والسلام عليكم. نسيت لكم الزيت والعسل. بسم الله. الزيت والعسل هادو سخناهم وباش نخلطو. بسم الله، توكلنا على الله. ولا يجيب التيسير. ها الزيت والعسل تنسخنوا مع بعضياتكم اللي كنت وريتكم قبيله في الكاميرا، هو هادو سخنتهم في الكوكوط.